بسم الله الرحمن الرحيم. مولا يا مولا أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا المولى مولاي يا مولا أنت المالي وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالي مولاي يا مولا أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليلا إلا العزيز مولاي يا مولا أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق مولاي يا مولا أنت العظيم وأنا الحقير وهل يرحم الحقير إلا العزيز مولاي يا
مولاي يا مولا أنت المعطي وأنا السعيد وهل يرحم السعيد إلا المعطي مولاي يا مولا أنت الحي وأنا الميت وهل يرحم الميت إلا الحي مولاي يا مولا أنت الباقي وأنا الفاني وهل يرحم الفاني إلا الباقي مولاي يا مولا أنت الداعي وأنا الزعيم وهل يرحم الزعيم إلا الداعي مولاي يا مولا أنت الرازي وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازي مولاي يا مولا أنت الجواد وأنا البخيل وهل يرحم البخيل إلا الجواد مولاي يا مولا أنت المعاد
وهل يرحم المبتلى إلا مولاي يا مولا أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير مولاي يا مولا أنت الهادي وأنا وهل يرحم إلا الهادي مولاي يا مولا أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولا أنت السلطان وأنا المنتهى وهل يرحم الممتحن إلا السلطان مولاي يا مولا أنت الدليل وأنا المتحير وهل يرحم المتحير إلا الدليل مولاي يا مولا أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور
مولاي يا مولا أنت الغالي وأنا المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالي مولاي يا مولا أنت الرب وأنا المربوب وهل يرحم المربوب إلا الرب مولاي يا مولا أنت المتكبر وأنا الخاشع وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولا ارحمني برحمتك وارزعني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والطول